تحت عنوان المغرب يساهم بإنقاذ زراعة الفراولة في إسبانيا، ركزت وسائل الإعلام الإسبانية على الدور البارز الذي يقوم به المغرب في دعم زراعة وحصاد الفراولة في الدولة الجارة الشمالية. ويهدف مزارعو منطقة هولفا الإسبانية إلى زراعة نحو 330 مليون نبتة فراولة خلال الفترة المتبقية من شهر أكتوبر، أي حوالي 9 ملايين نبتة يومياً. ومع ذلك يعتبر نقص العمالة الفلاحية عقبة كبيرة تعيق تحقيق هذا الهدف، مما دفع سكرتير المنظمة الزراعية في المقاطعة الإسبانية إلى دعوة إلى استقدام العمالة المغربية. وأدلى مانويل بيدرا سكرتير المنظمة الزراعية المذكورة بتصريحات لوسائط إعلام إسبانية، حيث أكد أن العمالة تعتبر عاملاً حاسماً في إنتاج الفراولة، حيث يتم إيجاد نحو 10,000 فرصة عمل خلال مرحلة الزراعة. وأشار إلى أن من الضروري أن يكون لديك عدد كاف من العمال لضمان حصاد ناجح. وأكد أن المنطقة تعاني حالياً نقصاً في العمالة، حيث تمكن الفلاحون من توفير 1000 هلفة فقط. وفي نفس السياق دعا بيدرا المسؤولين الإسبان إلى استخدام المزيد من العمال الفلاحيين المغاربة، والذين يصل عددهم إلى 14,700 ألف شخص خلال موسم جمع الفراولة في هويلفا. وأشار إلى أنه سيتم مناقشة هذه المسألة خلال اجتماع مقرر في 26 أكتوبر الجاري، نظراً لأنها ضرورية بشكل ملح لضمان نجاح الموسم الزراعي.